أحدثكم برنامج الصحابة السياسي الكنسي وكيل شريعة الأخبار. لقد من علي الله أن أكون عضوا من أعضاء هذه الثورة الرائعة المثمرة التي التقينا فيها بالعمالقة من كتاب مصر الأفاضل الذين أعطونا خلاصة تجاربهم وتعلمنا منهم كيف يكون المقال والهدف منه، كيف يكون التواصل مع المقال ومع القارئ. حقا إنها ندوة ثرية جدا. تواصلنا معها ومع العمالقة الذين أثرونا بعلمهم وكيف نكون نسير في نحادهم. حقا إنها دورة مثمرة. أتمنى أن تكون هناك دورات أخرى وأهيب بالأستاذ الدكتور محمد سعيد محفوظ أن يتواصل معنا وأن يعطينا دورات تكميلية أخرى لنزداد من هذا العلم المنهجي الجميل، وأن يكون معهد الأهرام الإقليمي للصحافة منارة جميلة في الشرق الأوسط لكي يثري الشرق وكل من ينتمي إلى مهنة الصحافة بالعلم السديد، لكي ما يكتب مقالا يستطيع أن يخدم البلاد والعباد، وأن تكون الصحافة المصرية هي الرائدة في الشرق والوطن العربي. تحية إلى المعهد الإقليمي، تحية إلى مبنى الأهرام، تحية إلى الدكتور محمد سعيد محفوظ، تحية إلى العمالقة الذين أثرونا بعلمهم. وأشكر كل إخوتي وزملائي الذين كانوا في الدورة، ونتمنى أن نلتقي في دورات أخرى من أجل مصر ومن أجل إسعاد مصر. وكالعادة أحب أن أختم وأقول تحيا مصر.